السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي mes recettes et astuces. اليوم ان شاء الله حنديرو لوبيا موشطو باللحم والبصل والطوماطيش. Voilà la recette تاعنا، elle est très facile، سهله وما تسحقش بزاف وقت. Donc في الاول واش نسحقو؟ عندي بصيله، هاي حبه بصل مقطعه رقيقه. انا حندير هنا كميه قليله، يعني ماشي حاجه، اللي عنده عائله كبيره يدوبلي المقادير. Donc نسحقو بصيله مقطعه رقيقه، نسحق اللحم، مرطوات اللحم، تقدروا ديروه ب les boulettes، c'est la même chose. تقدروا تستغناو على اللحم وفي la fin ترموا les boulettes تاع اللحم، c'est pas grave. نسحقوا طوماطيش، هاي ليك قطعتها هكذا طويله، نحيت لها القشره. نسحق حبه ونص بصل مقطع خشين هكذا، voilà. نسحق زوج سنات توم ولوبيا غليتها، voilà، غليتها بالملح وسنينات الثوم، غليتها صفيتها، هاي ليك هاي واجده، ماهيش طايبه 100%، طايبه نص طياب باش من بعد نرميها في الجواز تاعي. Voilà التوابل، عندي فلفل كحل، زنجبيل، عندي راس الحانوت، فلفل عكري والملح. نروحو directement لطريقه التحضير. Donc انا راني موجده هنا شويه زيت كيما راكم تشوفوا. Voilà الزيت يتقلات لي كيما راكم تشوفوا. نرمي البصل تاعي، يعني juste باش نقلي اللحم تاعي. البصل la quantité كبيره حتكون بالطوماطيش من بعد، يعني نزيدو مع الطوماطيش كذا نقليه مليح. Voilà اللحم، البصل قلالي، ندير له اللحم. قلت لكم اللي ما عندهاش اللحم en morceaux ما ديرش، بصح شري شويه برك اللحم مرحي، ديري des boulettes، يعني simple، شويه بصيله قطعيها رقيقه، شويه ملح، الكحل، شويه بيض blanc، يعني بياض البيض، طمي في la fin ارميها. ولا تحبي زيدي له شويه العكري باش يجيك احمر، les boulettes هذوك يجيك احمر. اذا درتي les boulettes احمر ديري الثوم، ولا درتيهم بيوضه ديري شويه بصل. Voilà كيما راكم تشوفوا راهو تقلالي اللحم، هاوليك عندنا راكم تشوفوا. Donc انايا نديرو البصل، نديرلو ونتبلو. دوكا نتبلو انايا كيما راكم تشوفوا. نديرلو شويه ملح، ما درتش، نديرلو العكري يعني بابريكا، ندير راس الحانوت. انا نوتيليزي بزاف les épices، اللي ما يحبش هاد les épices يقدر يستغنى، يدير غير في الكحل في العكري والملح، يعني تقدروا. هذا زنجبيل اللي صدقوني يعطيكم بنه واحده اخرى في الكحل. Voilà انا هادو دوك يتقلاو مليح. كاينه حاجه هنا، ما تزيدوش بزاف الماء، عبالك لوبيا موشطو هي haricots verts ما يحبوش الماء بزاف، parce que déjà هما يطلقوا الماء. Donc كي ديروا التقليه تاعكم وتشمخوا شويه هنايا، ديروا التمرق، ديروا غير شويه قيس ما دير، parce que انا je vais fermer la cocotte ونطيبها طياب douce، donc طياب doux pardon. Donc يطيب غير في عقلو، يدي لي باش هكاك واحد 20 minutes. Donc انا حنديرلو غير شويه، دوك يتقلى لي مليح. Donc هاوليك تقلى لي اللحم والبصل هذاك والطوماطيش، حنزيد غير شويه ما، شوفوا معرفتش حنزيد بزاف، نكثرلوش غير باش يطيب لي اللحم هذاك، parce que دوك البصل والطوماطيش يتلقوا ثاني. Voilà donc انايا نخلي اللحم تاعي يطيب ومن بعد نكملوا la suite تاعنا. اللحم تاعي تاع البصل، اللحم البصل والطوماطيش طابلي. انا دوكا نرميلو اللوبيا، شوفوا ما درتش بزاف الماء، شوفوا المرقه déjà. دوك نرمي اللوبيا تاعي، شوفوا voilà، ونزيد الثوم من فوق. ونخليها طيب، كي طيب راني نولي لكم ان شاء الله. Donc voilà هاوليك الطاجين تاعنا تاع لوبيا باللحم بالبصل والطوماطيش. لوبيا موشطو كيما راكم تشوفوا هاوليك طاب. شوفوا ما فيهش بزاف المرقه، donc خلوه يشرب مليح، يجمر. قد ما يجمر قد ما مليح، يطيب لكم بالطبع وتاكلوه بنين، يجيكم بنين، ماشي كيما يكون بزاف فيه المرقه يجيكم مايح. donc نتوما خلوه يشرب مليح ومن بعد طفولو. Voilà، هاوليك كيفاش جا. Donc كانت وصفتنا اليوم لوبيا موشطون باللحم والبصل والطوماطيش، يعني les haricots verts ب la viande و l'oignon، les tomates. J'espère الوصفة تاع اليوم عجبتكم وكانت سهلة عليكم وخفيفة عليكم. اذا عجبتكم ما تنسوش ديروا لي un like وتابونيو ma chaîne mes recettes astuces، هكا يوصلكم دائما الجديد من قناتي mes recettes astuces. كلكم تهلاو في روحكم، صحة فطوركم، et à la prochaine vidéo بحول الله، سلام.